كل واحد فينا لازم هيجيله في حياته امتحان، اختبار، امتحان هيطلع منه اقوى وافضل واحسن. ولا القلب في جسم الانسان زي الملك في الشطرنج، ليه قدسية خاصة محدش بيقدر يهاجمه بسهولة، وبقية اعضاء الجسم ممكن تضحي بنفسها عشان القلب يعيش، لان لو الملك مات يبقى مفيش حاجة تانية بقى ليها لازمة. يوم الثلاث 16 مارس صحيت من النوم رقبتي وكتافي بيوجعوني جدا. كملت يومي والألم كان عمال يزيد لبقية عضلات جسمي كلها. جت على الساعة 4 حسيت اني تعبان جدا مش قادر اكمل شغل. اترميت على الكنبة وطلبت اكل، قلت يمكن انا جعان وعايز اكل حاجة. اكلت ولسه تعبان والألم بدأ يزيد وبدأت احس ان وشي سخن. قست الحرارة لقيتها حوالي 37.5. فمراتي قالت لي دي كده حاجة مش حلوة، انت كده بداية فيفر او بداية سخونية. اول حاجة جت في بالي ان عييت وجالي كورونا، وبالتحديد جات لي يوم الحد، لان يوم الحد خرجت مع 2 صحابي ورحنا مطعم مصري. كان كل خوفي ساعتها ان مراتي يجيلها الاعراض بعدية، وكنتش ابدا عايز اكون السبب ان هي تشعر باي الم وان اكون انا اللي عدتها. ساعة 2 حرارتي عمالة تزيد، وصلت لحد 38. فشكي في الكورونا بدأ يزيد، ودلوقتي بقيت افكر في حاجة، ازاي هاخد اجازة من الشغل. فاسهل طريقة طبعا اني اثبت انها كورونا عن طريق الاختبار. دخلت على النت ولقيت ان الاختبار المجاني بياخد حوالي 48 ساعة مينيمم. فانا قلت ده كتير ومش هعرف اخد اجازة من الشغل لمجرد ان بقول ان انا تعبان وانا مش عارف انا تعبان عندي ايه. فلقيت ان في اختبار بفلوس الPCR. رحت حجزت لتاني يوم الصبحية 8 الصبح. كنت حاسس ان مستحيل اعرف اسوق لان كنت تعبان جدا في الوقت ده. الكلام ده كان بالليل يوم الثلاث. حجزت اوبر وحجزت الاختبار ورحت. دلوقتي وصلت عند التستنج سنتر عشان اعمل PCR دي اللي هي بفلوس. خدت $180 عشان يجيبوا لي نتيجة في اول يوم في نفس اليوم. معايا دي الساعة 8:50، دلوقتي 8:49 يعني. Okay, cool. Ready? عملت الاختبار وكان كل ده انا متخيل ومتأكد ان انا عندي كورونا. بعت ايميل للشغل وقلت لهم ان انا هاخد اجازة لاني سخن، بس ما قلتش ان انا عندي كورونا الا لما اكون متأكد. حرارتي يوم الاربع فضلت تزيد، كانت بتطلع فوق 38 وترجع 38. قعدت اخد في مخفضات حرارة، وطبعا اقتناعي بالكورونا بدأ يزيد. فكلمت واحد صاحبي جاله كورونا وقلت له حبيت اطمن منه ان اسوأ عرض في الكورونا لحد صغير شاب يعني هو هيبقى تكسير الجسم والسخونية والصداع الشديد قوي اللي كنت حاسس بيهم. طمني وقال لي هي دي اوحش حاجة. طبعا انا كنت خايف ان انا يجيلي مشاكل النفس والكحة بس قال لي ما تخافش، دي عمرها ما بتحصل ناس صغيرين او الناس اللي هي صحتها سليمة. وانا كنت شايف نفسي ان انا سليم، وانا مش بدخن ومش بعمل حاجة غلط يعني، وصغير. بس كلم واحد صاحبي في مصر جاله كورونا قبل كده، فبقول له يا ابني هو اصعب حاجة ايه غير السخونية وتكسير الجسم؟ دي صعبة طبعا. قال لي متقلقش، موضوع النفس ده ما بيجيش صغيرين. ربي كلامه صح، انا خايف فشخ. بس يلا الحمد لله على كل شيء. عدى يوم الاربع وانا تعبان وعمال اخد في مخفضات وعمال احط كمادات وبحاول يعني اعالج نفسي من اللي انا متوقعه اللي هو الكورونا. حاولت اكل بصل، حاولت اعمل كل حاجه واشرب ليمون، ميه بليمون، لحمة، فراخ، كفتة، كباب، بصل ني، يعني عشان يجيب اجل الكورونا بنت الكورونا دي. جت الساعه 12 بالليل ونتيجه الاختبار اللي انا خدته 8 الصبح طلعت نيجاتيف. اتفاجئت بس استريحت، قلت خلاص يبقى ده اكيد دور برد او ايا كان، يومين وهيغور في داهيه.
مش كورونا ومش هتطول. جه يوم الخميس اللي هو تالت يوم وحرارتي زادت ووصلت لحد 39 وعدت ال 39. بدأت اتوتر وبدأت اتضايق لان انا عمري في حياتي ما جات لي سخونية زادت عن 6 ساعات. ده اليوم التالت عندي سخونية ما بتروحش، وطبعا مش عارف انام لان الصداع شديد. وبدأ يجي لي اعراض الحمى اللي هو البرد والرعشة. بقيت ابقى قاعد بترعش، وكل ما احط هدوم اكتر كل ما اترعش اكتر وابرد. بدأت اتضايق. مراتي قالت لي اهدى، انت ما عندكش حاجة، ده كله دور فيروس عادي هيروح. هي كان قصدها تقول يعني باللغة بالطريقة بتاعتنا ده دور برد وهيروح لحاله. قالت لي الجو كله مليان فيروسات. كلامها ما طمنيش ونوعا ما استفزني لانه ما دخلش دماغي، لان انا عمري في حياتي ما قعدت بسخونية 3 ايام. يكمل يوم الخميس والسخونية عمالة تزيد وانا عمال اتوتر اكتر واتضايق اكتر، ومراتي تتهمني اني موهوم واني مأفور واني لازم اهدى شوية. انا ما عنديش حاجة، دور برد عادي وهيروح. وانا كل اللي بيدور في دماغي طب هي ليه ما كانتش كورونا؟ يا ريتها كانت كورونا، على الاقل كنت هبقى عارف عندي ايه، كنت هعرف ان انا اخري اسبوع والموضوع هيخلص. لكن دلوقتي انا مش عارف عندي ايه، وده في حد ذاته كان تعبني نفسيا. دعواتكم يا شباب، حالتي اهي عالية بقالها يومين، بس عملت اختبار الPCR وطلع نيجاتيف، فهي مش كورونا، هي حاجة تانية. ربنا يسهل. دعواتكم. كانت الساعة 7 بالليل يوم الخميس، والتوتر زاد والألم زاد والسخونية بتزيد مش بتقل. أبويا قال لي أنت ما رحتش المستشفى ليه لحد دلوقتي؟ لكن أنا كنت في حالة من الاستسلام ونايم على السرير وما فيهاش طاقة خالص. مراتي كلمت الإسعاف وقالت لهم أنا جوزي متوتر، تعالوا هدوه عشان يستريح نفسيا. هي كانت مازالت مقتنعة إن أنا ما عنديش حاجة، بس مشكلتي هي الوهم النفسي أو الأفوار. جه الإسعاف قاسوا حرارتي لقوها 39.5، ولقوا الضغط عندي عالي جدا وضربات القلب 120. الضغط غالبا كان 150 على 100 تقريبا، حاجة زي كده. طبعا الراجل قال لي انت واضح ان انت جسمك بيقاوم ميكروب او بيقاوم حاجة، واحنا لازم ناخدك المستشفى، ممكن دكتور يديلك انتيبيوتيك او يديلك اي حاجة تهديك. قلت لهم هو ايه ده، هو ما ينفعش تتصرفوا طيب هنا؟ انا من نفسي ما كنتش عايز اروح مستشفى، انا حسيت مش عايز اروح لان مش عايز احس الموضوع كبير. قال لا انت لازم تيجي معانا. خدوني معاهم العربية ورحت المستشفى. رحت في المستشفى وعملوا معايا الروتين اللي بيتعمل، بيدوك مخفضات حرارة، ادوني محاليل في ايدي وهكذا وهكذا، وهديت شوية، حرارتي نزلت. Yeah, it's here. Perfect. I was just 1 second. I just need to see if I have the other container. وحسيت ان انا احسن. جت الدكتورة، طبعا خدوا مني عينات دم. بعد ما خدوا مني عينات دم الدكتورة جت قالت لي انت عندك كورونا. قلت لها انا لسه عامل اختبار الكورونا طلع نيجاتيف. قالت لي ساعات بيطلع غلط، انا هعمل لك اختبار تاني. اختبار كان جه نيجاتيف، بس الدكتورة دلوقتي شافت تحليل الدم، سألتني عن أعراض، تقول لي أنت غالبا عندك كورونا. قلت لها مش عملت اختبار كان نيجاتيف. قالت لي أنا أعمل لك اختبار تاني ساعات بيطلع غلط. يلا الحمد لله. قعدت طبعا تسألني شوية أسئلة، عندك إيه عندك إيه عندك إيه، فهي اقتنعت أو هي عايزة تقنع نفسها إن دي أعراض كورونا، لأن ده أسهل حاجة. الأسهل نعرف إيه المرض المنتشر أحسن ما يبقى حاجة غامضة. قالت لي أنت تروح البيت دلوقتي، ونتيجة الجديدة لو طلعت نيجاتيف وما زال عندك حرارة لمدة 5 أيام أنت لازم تجيلي تاني عشان هنعمل عليك اختبارات تاني. روحت البيت ولقيت في مراتي في عينيها نظرة انتصار مختلفة تماما عن نظرة الاستغراب والاستعجاب ونوعا ما الخوف لما بتاع الإسعاف قال لها ده لازم يتنقل المستشفى حالا. روحت البيت ونمت وصحيت تاني يوم. صحيت الجمعة حاسس ان احسن شوية وقررت ان انزل اشتغل، وقلت كفاية انا خدت يومين راحة. من اول يوم ما حسيتش ان عندي حرارة خالص، وحسيت ان انا بدأت احسن، ولكن كنت بحس بآلام في صدري او ان انا مش عارف اخد نفسي وانا بتكلم. قلت يمكن الضغط او يمكن توتر او يمكن اي حاجة تانية خالص، يمكن انا موهوم، او قلت يمكن عندي كورونا وكورونا ضغط عليا شوية. كنت متقبل الموضوع
وقلت السبب الاعراض ما ظهرتش على مراتي ان هي من الناس 6% الاسيمتاتيك اسيمتوماتيك اللي ما بيظهرش عليهم الاعراض. وانا وهي بدأنا نقتنع بهذه الفكره، لان احنا كان بقالي كده يومين 3 ايام وهي ما ظهرش عليها اي اعراض وانا بعاني لوحدي. طلعت بره اتمشى شويه يوم الجمعه، بس حسيت ان ما كانش عندي حراره، بس حسيت ان مش عارف امشي خالص. حسيت ان انا راجل عجوز بيحاول يثبت ان هو شاب، عمال اضغط على نفسي مش قادر. هي مراتي كانت ماشيه جنبي، بقول لها من فضلك هدي السرعه، مش قادر امشي بسرعه، لان مش عارف، حسيت باحساس غريب، مش الم معين، ولكن حاسس ان جسمي مش قادر يبذل طاقه. في الوقت ده قلت اكيد دي كورونا، واكيد انا عندي مثلا مشاكل في النفس دلوقتي ولا حاجه، برغم ان انا كنت بسحب هواء، ولكن مفيش طاقه في جسمي خالص، مش قادر يعني، مفيش دم بيجري في الجسم. انتهى اليوم والالم زاد تاني، ولكن مفيش حراره. لكن صحيت في نص الليل ولقيت نفسي عرقان عرق شديد جدا. قلت يبقى دي الصيحه الاخيره للسخونيه وانا كده خفيت. جه يوم السبت وصحيت وحسيت ان انا كويس وكنت مبسوط، قلت يبقى انا كده خلاص خفيت. بس برضه جيت انزل اتمشى لقيت نفسي مش قادر امشي وتعبان، مش قادر اخد نفسي، بسحب هوا لكن مش قادر اتحرك بسرعه خالص. كان مستحيل ان انا اعرف اعمل اي مجهود، مجرد المشي بسرعه عاليه شويه بقيت بمشي بزحف زي العواجيز. روحت البيت ونمت. صحيت من النوم لقيت حرارتي عاليه جدا، لقيت نفسي سخن جدا وبردان. بتحس بسخونيه في وشك لكن جسمك بردان. وبص في مقياس الحراره لقيت 38. مجرد رؤيه الرقم 3 و8 اصابني بحاله من الاحباط الشديد جدا، وكأن واحد شاف نتيجته سقط في امتحان كان عمال يذاكر له بقاله ايام واسابيع. حسيت باحباط شديد، حسيت ان محدش عارف عندي ايه. انا قلت طب دي لو مش كورونا، لان انا نسيت اقول ان الاختبار الكورونا التاني طلع نيجاتيف. وساعتها قلت خلاص. لما جه يوم لما السبت صحيت من النوم ما عنديش سخونيه، والكورونا تاني مره طلعت نيجاتيف، قلت خلاص يبقى انا خفيت ما عنديش حاجه. لكن لما صحيت يوم الاحد عندي سخونيه تاني وما عنديش كورونا، قلت طب انا عندي ايه؟ والمستشفى قالت لي احنا ما نعرفش عندك ايه. حسيت باحباط شديد جدا وعيطت، كان اول مره في حياتي اعيط. حسيت ان انا عندي حاجه ومحدش عارف عنده ايه، احساس صعب جدا. طبعا مراتي اتهمتني بالافوره، قالت لي اهدى. كان انا تعبت قوي، تعبان جسمانيا ونفسيا. احساس وحش لما تحس ان انت فقدت السيطره على كل حاجه. اليوم ده انا كنت حاسس اني اتحولت لزومبي بموت. قلت خلاص انا هروح المستشفى، ان كده مش صح. خدت الاوبر ورحت المستشفى، وانا هناك قاعد مستني في الطوارئ، لان طبعا هنا في كندا الموضوع مش سهل، انت مش بتطير على الدكتور، انت بتستنى. كنت قاعد تعبان جدا، حاسس اني ضايع. قلت يمكن عندي جفاف، ولو علقوا لي المحاليل هرجع لي طاقه تاني. رحت طبعا الروتين الممل بتاعهم. شكرا للناس اللي سألت. ادعوا يا جماعة ربنا يسهل الموضوع ويبقى بسيط ونخلص. واتحطيت على السرير، خدت المحلول، لسه تعبان وخفض الحرارة، قالوا لي الحرارة نزلت شوية، لكن انا تعبان جدا جدا جدا، مش عارف اخد نفسي، بسحب هوا لكن حاسس ان بنهج، جسمي كله بيوجعني. مرة واحدة لقيت الدكتورة داخلة بعد ما خدوا عينين الدم، لقيت الدكتورة داخلة بتقول لي احنا لازم ناخد رسم قلب حالا. قلت لها ليه؟ لقيت داخلة عليا هي وممرضة معاهم جهاز رسم القلب، وخدوا رسم القلب، مشيوا وجم تاني وخدوا ايكو، ولقيتها بتقول للممرضة انا قلت لك ده شكلها مية على القلب. انا قلت لهم هو في ايه؟ قالت لي انا اسفة بس رسومات القلب بتاعتك وحشة جدا. انا اتفاجئت، ايه جاب القلب الموضوع؟ انا كنت جاي في السخونيه، انتوا دخلتوني في القلب. الايكو ده اللي هو السونار. فطبعا بقت مش فاهم، حتى مش خايف لكن انا مش فاهم. فسابوني وانا قاعد لوحدي في الاوضه تعبان. بعد كده جت ممرضه قلت لها انا حاسس ان انا احسن شويه، انا عايز اروح، مش عايز اقعد. قلت انت مش هتروح،
you are very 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 sick. قالت لي 4 مرات. قالت الكلام ده وانا فهمتش. قلت لها انا هموت يعني؟ قلت لها مش هتموت، احنا هنلحقك. قلت لها احنا هنلحقك. قالت لي كده وانا حسيت برعب. انا قلت واضح اني هموت. جات لي دكتوره تانية قالت لي انت عايز تمشي انت حر، بس انت المفروض ما تمشيش، خليني اقول لك على حاجه. قلت لها قولي. قالت لي في حاجه اسمها تروبونين ليفلز، مستويات التروبونين. مستويات التروبونين ليفلز في البني ادم العادي 0.02 او 2 من 100. قالت لي انت عارف انت كام؟ قلت لها كام يعني؟ 0.50 يعني 50%. قالت لي انت 600. قلت لها طب وده معناه ايه؟ قالت لي معناه ان القلب شغال بطاقة عالية جدا وبدأ يضعف. باختصار التروبونين ليفل ده هو بروتين، التروبونين ده هو بروتين القلب بيفرزه في الدم وبيظهر في عينة الدم. لما القلب بيكون تحت ضغط شديد وعضلة القلب بتتعرض لهجوم وبيحصل لها نوع من انواع الدامج او التلف، بيبتدي ينتج بروتين التروبونين في الدم بنسبة كبيرة، وده الدكاترة بيعتبروه ماركر او علامة يعرفوا منها اذا كان القلب بيعاني ولا لا. لما سمعت ان 6 وان الانسان العادي 2 من 100 وانا 600، ناس داخلة وناس خارجة، عينات دم بتتاخد. كل ما اسأل حد يقول لي انت حالتك وحشة جدا، انت حالتك خطيرة جدا، خطيرة. انا اسمع الكلام ده والخوف يزيد والرعب يزيد. قعدت اتكلم معاه، طبعا قاعد لوحدي في الاوضه خالص لان انا معزول عزل تام، لان هم دلوقتي مش عارفين عندي ايه وشاكين ان انا عندي فيروس شديد العدوى، فانا محطوط في العزل التام. فانا قاعد بتكلم بقى في الموبايل، في الشات مع اهلي مع صحابي، والخوف بدأ يزيد من الموت. بدأت افكر في الموت اللي هو يعني من اعظم التجارب اللي كلنا هنمر بيها في تجربتنا الارضيه الدنيويه. بدأت افكر في الموت وبدأت اسأل نفسي سؤال، لو جم وقالوا لي، بدأت احس ان انا هموت يعني خلاص دي النهايه بتاعتي يعني. عندي حاجه في القلب والفيروس هاجم القلب وقلبي حالته خطيره وخلاص. الناس بتتكلم معايا بشيء من القلق والتوتر يعني، ومرعوبين وبيرعبوني يعني. هم خايفين جدا وبيخوفوني معاهم. بقيت اقول يا ترى لو قالوا لي دلوقتي لو خدنا قطعنا دراعك بس تعيش، حسيت ان انا ممكن اوافق على الكلام ده. طب رجلك، طب لو خدنا منك كل الفلوس اللي انت فيها وبقيت فقير جدا ومكمل حياتك كلها بس تعيش. عايز اتكلم على حاجة، احساس صعب جدا لان حسيت ان انا مش مستعد. عمري في قبل كده ما فكرت في الموت خالص، كنت بتكلم بستهون بيه بطريقة غريبة جدا، اللي هو انا ما بخافش من الموت، انا مش فارق. عمري في حياتي ما توقعت ان انا ممكن اجاوب سيبوني اعيش وخدوا كل حاجة. عمري في حياتي ما كنت بخاف من الخوف، بخاف من الموت. عمري في حياتي ما كنت ببص للموت من الناحية دي، كنت دايما اقول ايه، انا ما بخافش من الموت ولو مت دلوقتي فيها ايه. لا، انا بخاف من الموت. في اللحظة دي اكتشفت ان الموت بيخوف. بدأت اخاف انا لو مت هخش النار ولا لا، وايه اللي هيحصل بعد الموت. قعدت افتكر كل حاجة غلط بعملها في حياتي وعملتها في حياتي، ورعبي زاد اكتر. انا قلت لو مت ممكن اخش النار، انا ممكن لو مت ما اعرفش ممكن يحصل لي ايه، مش عارف، خايف وحاسس ان انا قربت من الموت يعني، ما كنتش مستعد له خالص. وانا بتكلم مع حد من اصدقائي وقلت لهم يا جماعه الاحساس اللي انا حاسه، واحد قال لي يا مازن توب، ربنا يقبل التوبه في لحظه وفي لحظه كون مستعد. انا بشكره الحقيقه، بشكره لان هو بسببه انا فعلا بدات استغفر ربنا، تبت عن كل حاجه غلط عملتها وعن اي حاجه غلط بعملها. مبقتش اقول غير جمله واحده بس، اللهم انك قوي لا تتركني. وقعدت ادعي ربنا، اللهم انك قوي لا تتركني، اللهم انك قوي لا تتركني، اللهم انك قوي لا تتركني.
وكان من جوايا بحاول ادي لنفسي ايمان ان ده في ايدين ربنا، وانه هيقدر يتدخل وينقذني من اللي انا فيه. بقيت اقولها بالانجليزي، طبعا ما فيهاش نفس ان انا اقعد اقول، ما فيهاش نفس خالص، نفسي مقطوع يعني. انا بهمس اللهم انك قوي لا تتركني، اللهم انك قوي لا تتركني، اللهم انك قوي لا تتركني. بقيت اكتبها في الموبايل، انا قادر اكتب بس مش قادر اتكلم، في الشات. اي حد كان بيكلمني بقيت ابعت لهم في الشات اللهم انك قوي لا تتركني، اللهم انك قوي لا تتركني. يردوا عليا ما اقراش اللي بيقولوه وافضل اعيدها تاني. بقيت اقولها بالانجليزي may you mighty God not leave me للناس اللي ما بيفهموش عربي اللي كانوا بيكلموني. طبعا في ناس هنا في كندا كانت بتكلمني ما بيفهمش عربي. فبدات اقولها كتير قوي، يترد عليا ما ردش ما اقراش، افضل اعيد وازيد وكاني مش حافظ غيرها. وقعدت استغفر ربنا وانا عمال اعيد اللهم انك قوي لا تتركني، اللهم انك قوي لا تتركني، اللهم انك قوي لا تتركني. دموعي بدات تنزل وبدات اتشحتف، اعيط الشحتفه. وعينيا بص على الهارت مونيتور المربوط بصدري، كلها اسلاك داخله مربوطه بصدري عشان لازم يراقبوا قلبي، لان دلوقتي حاله خطر كريتيكال، ممكن اموت في اي لحظه، فلازم اكون مربوط بيهم من بره يعرفوا حالتي ايه. وبص على ضربات القلب بتزيد من 100. كان ضربات قلبي في الوقت ده كانت ثابته عند 100، 110، 20، 30، وانا عمال اعيط اكتر واتشحتف اكتر اللهم انك قوي لا تتركني. وعمال بحس كده، بحاول اتواصل مع ربنا باي طريقه ان هو ما يسيبنيش. مش عايز اموت، انا مش عايز اموت يا رب، اعيش، مش عايز اموت. احساس ان انت متمسك بالحياه، مش عايز تموت. الموت بيخوف، الموت بيخوف لما تحس ان انت قربت منه بجد. لما شفت 130 قلت لا انا كده غلط، المفروض اهدى. وبدات احس ان صدري بيشد عليا جامد. قلت لازم اهدى، وقفت كل حاجه خالص ونمت على السرير وهديت، بحاول اهدي نفسي. دخلت عليا ممرضه من 5000 ممرضين اللي كانوا بيخشوا يخرجوا. قالت لي ايه الاخبار؟ قلت لها تعبان مش كويس. قالت لي been better right؟ قلت لها لا no I'm feeling horrible. فهي افتكرت ان انا يعني مش فاهم الجمله، يعني هي كانت بتقول لي جمله بالانجليزي ايه الاخبار، يعني بتحاول تتكلم معايا بتفك يعني. فانا كانت نفسيتي في الارض يعني. فقلت لها لا. فقالت لي لما حد يقول لك كده المفروض ترد تقول كده، اللي هو داخله بتتكلم معايا بعنف وغلاسه يعني. وانا مش مستحمل. قلت لها انا فاهم اللي بقول، انا فاهم انت قلت ايه، ومع ذلك انا برضو مش مبسوط، تعبان. المهم انا قلت ايه، انا مش هتخانق مع حد يعني، انا في رحمه الناس دي كلها، ما ينفعش اتخانق مع حد فيهم. فهي بتعمل الروتين بتاعها، بصيت لها وقلت لها شكرا. كنت انا نايم على السرير وهي جنبي، قلت لها شكرا انك واخده بالك مني، مش عايز اتخانق مع حد. فشويه هدي كده قالت لي مش انت مسلم؟ قلت لها اه. قالت لي انا كمان مسلمه. قلت لها كويس. بصيت لي كده وقالت لي، قربت مني وقالت لي ده اختبار من الله، كل واحد فينا ليه اختبار وده الاختبار بتاعك. قلت ياه، هي بدأت ولا ايه؟ هي دي رسالة؟ كويس انها جت بسرعة كده. حسيت ان انا فرحت، اطمنت. ده اختبار فعلا، ده الاختبار بتاعي. كل واحد فينا ليه اختبار وده الاختبار بتاعي، وانا مش هخسر، مش هفشل. انا مش هخسر في الاختبار بتاعي. انا هدعي ربنا وهو اللي هينقذني، هو الوحيد اللي هيطلعني من اللي انا فيه ده. وكل الناس اللي قاعده عماله تخوف فيا دي، وهم اصلا خايفين، مش عارفين عندي ايه. مش هيعرفوا يعملوا حاجه. هو الوحيد اللي هيصحي قلبي، هيهديه وهيقومه تاني. كملت الروتين بتاعها واتكلت. وجي بعديها ممرض، راجل شاب صغير. هي كانت اثيوبيه، عشان ما انساش بس الحته دي، كانت اثيوبيه. قالت لي انا من اثيوبيا، اسمها نجاة. مشيت وجا لي الممرض اللي بعديها برضه اثيوبي وبرضه مسلم واسمه محمد. قلت له يا محمد انا خايف اموت. قال لي كلم ربنا، كلم الله، هو سامعك دلوقتي. ومشي. قلت ياه، هو ربنا بعت لي ملايكه ولا ايه؟ 2 اثيوبيين. مشي محمد وكملت الليله باصص في السقف وعمال افكر في كل الناس اللي انا خصمتها في حياتي.
انا كنت بفكر في الاخطاء اللي عملتها، ما عملتش اخطاء كتير، وفعلا انا اخطائي في الدنيا مش كتير، اقل من المتوسط حتى، وبعمل خير كتير على قد ما اقدر. بس انا قلبي كان فيه شويه كره، مش نضيف. في ناس خصمتها، وانا من طبعي الخصام سهل قوي، بتضايق من حد مش عايز اعرفه تاني. قلت ربنا انا مش، لو عشت هنضف قلبي ومش هشيل فيه كره تاني في حياتي ابدا. عمري ما هخاصم من ادم ابدا، حتى لو اذاني مش هخاصم حد ابدا في حياتي. بص في السقف في الدنيا في الاوضه المظلمه وقاعد لوحدي، انيسي الوحيد جهاز الهارت مونيتور تن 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 التن تن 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 دي معناها ان ضربات قلبي زادت عن 100، ومعناها ان انا في حاله الخطر. وطبعا لو زادت جامد قوي بتبعت لهم رساله يطلعوا يجروا، بيبقى اسمها كود بلو، وسمعتها وانا في حاله الطوارئ، هي كود بلو كود بلو بليز اول جو تو روم وات ايفر، يعني معناها بيطلع في الروح. الحمد لله ما وصلتش كود بلو، بس كنت بسمع تن تن تن. لك ان تتخيل انك قاعد لوحدك في اوضه العزل ضلمه، مفيش حد معاك، هو ده انيسك الوحيد. بقيت ابص في السقف واقول يا رب انا هصالح كل الناس اللي خصمتها، وبقيت افكر هقول لكل واحد فيهم ايه لما اجي ابعت له رساله. وقلت هبعت له رساله اول ما اصحى من النوم. الموضوع كان سهل، لان لما صحيت من النوم لقيت ان اول واحده منهم بعتت لي رساله، وهي نفسها لما عرفت ان عيان بتتاسف لي، لان هي اللي جرحتني او هي اللي اذتني، وهي حد هنا في كندا. بعت لها قلت لها انا اللي اسف، انا اللي اسف، انا سامحتك وانا اللي اسف عن كل حاجه انت عملتيها. ان الله اصاب قلبي حتى يطهر الله قلبي، وانا بوعدك لو عشت تاني هعمل كل اللي اقدر عليه عشان اربط الوصال ما بيننا تاني. وبعت رساله لواحد تاني ولحد تالت، وبعت رسائل لناس كنت حاسس ان هم ممكن يكونوا خايفين من غدري، مع ان انا عمري في حياتي ما كنت غدار، بس سوء الظن وحش. بعت رسائل بوعد وعود، بطمن الناس، بوعدهم اني لو عشت هعمل وهعمل وهعمل، وانا هنفذ. انا عارف ان انا اقدر انفذ الكلام ده، هو بس مش اكتر من ان انت بتحاول تريح الناس نفسيا، بتقول لهم كلام حلو، بس كلام كان طالع من قلبي. وعدت ربنا ان عمري ما هشيل في قلبي حقد غل كره. حسيت براحه، حسيت براحه نفسيه جامد قوي. صليت ودعيت وبعت فلوس لاهلي وطلبت منهم يتصدقوا باسمي، وقعدت استغفر تاني. جه يوم الاثنين والحمد لله حرارتي ما طلعتش تاني، فضلت تحت ال 37 وكم شرطه لمده 24 ساعه لاول مره من اسبوع، وحسيت بفرحه شديده جدا. حسيت ان انا عايز احتفل بانتصار، اخيرا الكابوس بينتهي. كنت مبسوط برضو لان حسيت ان انا بدات انضف، مبقتش خايف من الموت. لما عملت اللي عملته حسيت ان انا مش خايف من الموت تاني، ما بقتش خايف منه. روحي المعنويه ارتفعت جدا، بس ما زلت قاعد لوحدي في الاوضه الكئيبه وسامع تن تن تن، والاسلاك متعلقه في صدري، والانابيب طالعه من دراعي، وناس داخله وناس خارجه وعينات دم وبتاع. بني دكتور القلب وقعد يقول كلام ما فهمتش منه اي حاجه. كده قال لي بص انا مش هقول رايي غير لما اشوف الايكو او السونار، لان اللي عندك ده غالبا هيبقى اعراض من الفيروس وهتروح لحالها. قلت له كتر الف خيرك. ودخلت عليا دكتوره الفيروسات قعدت تسالني 30 سؤال، 30 دقيقه اسئله. وانت طعمت ده وانت صغير، وانت عملت ده وانت مش عارف ايه، وانت كنت فين، انت عملت ايه، انت احتكيت بده، انت عندك ايه. وطبعا ساعتها كان الرشح، كان الطفح في جسمي كله، في دراعاتي كلها طفح، وما زال موجود عندي لحد دلوقتي، اسال. وفي صدري وفي ظهري، وبدا ينزل لحد رجليا، طفح بيهرش. وشي كان ضايع خالص، كان ملتهب، كله ملتهب. قاعد تسالني 500,000 سؤال، وانت ورحت وجيت وعملت وفين وازاي، وفي الاخر تقول لي انا ما اعرفش عندك ايه. قلت له ماشي. قلت لي هناخد منك عينات دم، هنفضل ناخد منك عينات دم لغايه ما نختبرك ضد جميع الفيروسات ونعرف انت عندك ايه. مش عارفين عندي ايه، طبعا خايفين مني ان هم بيقولوا ان انا شديد العدوى. كانش حد يجي يقابلني الا لما يكون لابس ماسك واثنين وثلاثه فوقيه الفيس شيلد، ولابس اكتر من جوانتي، ولابسين disposable suits. كانت نيله. Along with the heart as well as we would like. Yeah. So we inject Definity
طبعا ان الاوضه اللي انا قاعد فيها اوضه عزل صغيره في الطوارئ، ما كانش فيها حتى حمام. جابوا لي كراتين ازايز عشان اعمل فيها تبول يعني. كان الموضوع متعب جدا بكل الحاجات اللي طالعه من جسمي، وكان كل مره اتحرك لازم افك الجهاز وادخل الجهاز. كانت قصه دمها تقيل. جه نص الليل وقالوا لي خلاص هننقلك دلوقتي الاوضه بتاعتك في قسم القلب، لان انت دلوقتي المشكله الاساسيه عندك هي مشكله القلب، ومش هينفع نسيبك في الطوارئ، لازم نسيبك تحت عنايه دكتور القلب بطريقه مباشره. وصحيت احسن، حاسس ان احسن شويه، ولكن لقيت ان الطفح في جسمي كله زاد جدا، وشي نار، شفايفي كانت ملتهبه، حسيت بتقرحات جوه اللثه وجوه لساني، كان نار، ما كنتش عارف اشرب حتى ميه. صحيت من النوم لقيت تطور جديد للفيروس، جسمي كله طفح والتهاب في كل حتة. الحاجه الوحيده كانت بتهديني ان احط تلج املى بقي كله تلج. حسيت بآلام شديده جدا في وشي. من اوحش الحاجات لساني نار نار، مش عارف اوصفها ازاي، بس هو عارف لما الشوربة تكون سخنة جدا، عارف اللسعة دي، زيها بس طول الوقت مش عارف اكل حاجة. باخد الاكل بقوم صاحبه على طول حلزوري. ده ليها حل، المشكلة في القطن، يعني دي حتة فرخة مش عارف هطمه ازاي. مش قادر اقفل بقي ان دول نار، لسه عندي هنا نار، وفوق وفي كل حتة نار. ولكن الحراره مش موجوده، وده في حد ذاته كان انتصار كنت بفكر نفسي بيه. طبعا اعصابي هديت وضربات قلبي قلت ورسومات القلب بقت تتحسن، وبدا يقولوا لي انت كويس، ونايم مريح بنام على قد ما اقدر. وكان في حاله من يعني بخلاف الرش الطفح والاعراض الغريبه دي، كان في حاله من الراحه النفسيه، ان انا خلاص ما بقاش في حراره، القلب بدا يهدى، كان في نوع من انواع كويس. حتى دكتور القلب جه دخل وقال لي التروبونين بتاعك نزل ل2. انا فاكر لما كنت في الطوارئ كان اعلى حاجه وصل لها كان 9.8، يعني كل شويه عمال يزيد يزيد يزيد، لما حسيت ان خلاص مفيش امل قال لي ده نزل جامد، نزل ل2. قلت طب خير الحمد لله، بشرة خير. رجالة الحمد لله. قالوا لي قلبك سليم، قلبي مش عايز اشد بس عشان ما اتعورش، قلب اسد يا باشا. بس طبعا زي ما انتم شايفين الطفح والالتهابات الغريبة والحاجات دي، هم يعني مقعدين شوية كده لغاية ما يشوفوا ايه النظام، يعني ممكن يمشوني يوم الجمعة، هو ما حدش قال لي طبعا، بس يعني ان شاء الله يعني. خلص يوم الثلاث وجاي يوم الاربع وانا حاسس ان انا احسن. برضو الحاجه الوحيده اللي متبقيه اعراض اللي هي الالتهابات اللي في كل حته، كنت ملتهب، ولكن قلبي كان بدا يهدى وانا قاعد مريح وانام على قد ما اقدر. عدى يوم الاربع، يوم روتين ممل، برضو بيتاخد مني عينات دم، وبرضو بيتقال لي احنا ما نعرفش عندك ايه، كل ما نيجي نعمل اختبار فيروس يطلع نيجاتيف. عملوا لي اختبار فيروس ضد هيباتيتس اللي هو فيروس سي، عملوا لي ضد الايدز، عملوا لي ضد السيفلس، عملوا لي ضد كل انواع الفيروسات تخيلها، وكل حاجه نيجاتيف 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 نيجاتيف. خدوا عينه كورونا المره الثالثه وبرضه طلعت نيجاتيف. انا عمال اتاخد مني كورونا 4 مرات وبرضه نيجاتيف. جه اليوم ده لغايه الساعه 7 جالي الممرض الجديد، كان شاب اسيوي، كان عايز يطمن ان انا معايا كل حاجه. قال لي معاك حاجتك، ظبطك، اقيس لك ضغطك، اروقك، كان كل حاجه كويسه. قال لي خد ميه مش عارف ايه، يعني كان عايز ايه من الاخر، ما كانش عايزني اقرفه في نص الليل واقعد ارن الجرس، مع اني والله العظيم بحاول على قد ما اقدر ما اقرفش الناس. ولكن بيجي لحظه انت بتصحى من النوم ميت من العطش، وبتبقى حاسس بجفاف شديد، بيبقى نفسك في بق ميه، وبتضطر ترن الجرس. فهو كان عايز يطمن ان انا مش هقرفه، فجاب لي كل حاجه وقال لي انت كام متظبط؟ قلت له انا تمام. قال لي ماشي، سابني وفضلت قاعد. كانت على الساعه 9 حسيت بالم مميت في صدري، حسيت وانا نايم على السرير كأن في حد قوي جدا
بكف ايده الاتنين حاططهم على صدري وعمال يدوس عمال يدوس. نزل الجرس، قلت له I feel there's a big chest pain. I have a big chest pain. الراجل جه خايف قال لي كم من 10؟ قلت له 5. جري جاب لي سبراي نيتروجليسرين ورشه تحت لساني وجري كلم حد يجي يعمل لي رسم قلب فورا. دقيقتين لقيت حد جاب لي يعمل لي رسم قلب. بعد عمل رسم قلب قال لي 5 دقايق اطلع الدكتور. طلع الدكتور وانا قعدت ربع ساعه في هذا الالم الشديد اللي قل الحقيقه من 5 ل3 بعد ما خدت السبراي تحت لساني. بس انا مش عارف ايه اللي بيحصل، كل اللي حاسه ان انا تعبان وفي الم. ما كنتش خايف، كنت حاسس بالالم. لقيت الدكتور جاي جري. هذا الدكتور اللي كان يعني ابرد من ابرد حاجه في الدنيا، راجل كبير، راجل فرنساوي كبير في السن، جاي لي جري. المره دي ما كانش لابس بدله الفضاء اللي كان بيلبسوها، جاي لي بالماسك زيه زي اي حد عادي. جري يقول لي hey I'm very concerned. قلت له concerned يا عم احنا مش كنا كويسين الصبحيه؟ قال لي I'm very concerned. الرسم القلب بتاعك بيقول ان انت هيجي لك هارت اتاك او انت بتمر بهارت اتاك دلوقتي. قلت له يعني ايه؟ قال لي بص انت صغير، ده شبه مستحيل يجي لك هارت اتاك، لكن I don't want to miss this diagnosis. انا مش عايز افوت اللي حصل ده، عشان لو فوتته هنندم بكره، هيبقى تو ليت، هكون مت. انا سمعت الكلام ده اتفاجئت ان انا ما خفتش، بس استغربت وحسيت بحاجه. ايه الكلام الغريب ده؟ هارت اتاك ايه؟ هو الموضوع كبر ليه كده؟ قلت له انت هتعمل ايه؟ قال لي هنعمل عليك كاردياك كاثيترايزيشن. قلت له يعني ايه؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ قال لي انا كنت عارف انه مش عارف معناها ايه، عشان كده نزلت اشرح لك. قال لي هنجيب خرطوم وهندخله من ريست ايدك لغايه قلبك، قسطره يعني من الاخر، ولو لقينا حاجه غلط هنعالجها. قلت له انت اللي هتعمل كده؟ قال لي لا. قال لي انا كلمت الدكتور فلاني في المستشفى الفلانيه، مستشفى تريليوم، دكتور اسمه كان بيكن، الراجل ده اسمه ريمين، هو جاهز دلوقتي وعارف كل حاجه وهيستلمك. انا بقى سمعت الكلام ده قلت يا نهار اسود ايه بيحصل؟ هو بيكلمني قلت له فاك، اللي هو فاك. قلت له يا نهار اسود. قلت له طب اديني اكلم مراتي. كلمت مراتي، كلمت اهلي، قلت لهم مراتي قطعت النفس. قلت لي ايه؟ انت بتقول ايه؟ قطعت النفس. وصراحه ندمت، قلت لها انا حسيت انها اترعبت. 5 ثواني لقيت اللي داخل عليا يحلق شعر جسمي يجهزني العمليه، واللي داخل يشيل حاجتي، الاسعاف يجي، المسعفين يجوا، رموني على السرير. في اللحظه دي انا قلت انا مش عايز ابقى لوحدي وعايز اهلي يطمنوا. كلمت مراتي قلت لها هسيبك على التليفون عشان تسمع اللي بيحصل، وابوس ايديك كلمي اهلي وقولي لهم ان انا طمنيهم ايه اللي بيحصل اول باول. ده كان غرض في دماغي ان انا اعرفهم ايه اللي بيحصل. بعت رساله اهلي قلت لهم ما تكلمونيش تاني، كلموا مراتي. طلعت عربيه الاسعاف وحطوا البادز بتاع السي بي ار على صدري، اللي هو لو انا مت او لو قلبي وقف الكهرباء تصحيني. وطلعت في عربيه الاسعاف وانا حاسس بذهول لكن مش خايف. ابويا بعت لي رساله وقال لي اطمن ما تخافش. قلت له انا مش خايف، انا نضيف، انا صالحت الخصوم، انا تبت، صليت، دعيت، تصدقت، انا نضفت نفسي. انا لو مت دلوقتي مش خايف خالص. وفعلا ما كنتش خايف، والله العظيم ما كنت خايف. يمكن الحاجه الوحيده اللي كنت خايف منها ان انا لو مت كنت عارف ان مراتي هتتبهدل من بعديه، وما كنتش عارف اهلي هيحسوا بايه. انا يمكن دول اللي انا كنت خايف عليهم، مش عارف اهلي هيواجهوا الخبر ده ازاي لو انا مت. لكن غير كده الصراحه وقفت تفكير في الكلام ده وبقيت اكلم ربنا. قلت ربنا يا رب، يا رب انا في ايدك دلوقتي، اعمل اللي انت عايزه، انا سلمت امري ليك، اعمل اللي انت عايزه، انا مش خايف. لكن كنت هايب الموقف لان الموقف كان سريع، بوم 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 بوم. رموني في عربيه الاسعاف، رحت المستشفى الثانيه، وهناك بقابل الدكتور الثاني الاخ بيكن. راجل باصص لي بيكلمني بجد، كان راجل كده طويل كده واثق من نفسه، فكرني كده بتوع الافلام عارف انت في الافلام الممثلين بيطلعوا الجراح ده اللي بيجي ينقذ الواحد في اخر لحظه، والله بيتكلم نفس الطريقه. الافلام دي فعلا مقتبسه عن حقيقه يعني، المسلسل اللي هو الاي ار والحاجات دي. قال لي هي بقول لك ايه، رسم القلب بتاعك very abnormal، يعني غير طبيعي بالمره، وحش جدا. حاجه من اتنين، يعني عندك انسداد في الشريان وانت بتمر بهارت اتاك دلوقتي، او عندك انفلاميشن قوي جدا على القلب. احنا نخش جوه وهنعرف، لو لقيت حاجه مسدوده هسلكها، انا بعرف اعملها. قلت له ماشي يا سيدي، توكلت على الله وانا واثق فيك، اتكل على الله. دخلت لاوضه العمليات،
بسرعه. رموني على السرير. اوضه ضخمه ضخمه، اكتر اوضه منوره شفتها في حياتي، نور ابيض في كل حته. قلت دي علامه. عشان قعدت ازعق عشان عليت صوتي. دخلت الاوضه، ادوني البنج الموضوعي. البنج الموضوعي ما ينيمنيش ولكن حطني في مرحله ما قبل النوم، اللي انت تحس انت كام دروخ، بس صراحه هداني وكان جميل، كان مخدر يخليك مبسوط كده هادي كده. وربطوني في السرير شويه وحسيت ان في خرطوم بيخش في ايدي، يخش من الريست، ولقيت في جهاز عمال يقرب من وشي ويبعد ويقرب مني وعمال يتحرك. وشويه وسمعت الراجل بيزعق مازن خد نفس عميق. خدت النفس، وشويه بعديها قال لي عاد الكلام تاني. وطبعا انا مش حاسس بالوقت، يعني انا ما اعرفش الشويه دي كانت دقيقه ولا كانت 10 ولا كانت 20. وشويه لقيته بيقول لي مازن ما فيكش حاجه، انت سليم، ما عندكش انسداد في الشرايين. سمعت الجمله دي وحسيت بفرحه شديده جدا. ياه مش هموت. مش هموت الحمد لله يا رب. طبعا طول الوقت انا باصص في السقف وعمال اكلم ربنا وانا مش عارف. اول حد بيقول لي خد نفس مازن، عشان زعقت بس انفعلت شويه دلوقتي. فرحت، حتى قلت للممرضه احنا لازم نحتفل، انا مش هموت. انا سليم. طبعا انا مش مركزه معايا لان انا عامل زي السكران، مخدر، تاثيره مخدر. شويه شويه بدات افوق ولقيتهم مدخليني على الاوضه الجديده، اوضه عنايه مركزه في المستشفى الجديده. امسك الموبايل لقيت مكتوب فيه 49 دقيقه، ولقيت مراتي على التليفون طول الوقت. قلت لها انت كنت سامعه كل حاجه؟ قالت لي انا سمعت كل حاجه. قلت لها ما تقوليش لحد عشان ده مش مفروض يعني. انا كنت حاطط التليفون مخبيه في البنطلون زي ما قلت لكم. كنت عايزه تسمع، كنت عايزه تعرف كل حاجه عشان تبلغ اهلي اول باول. ما كنتش عايز احس ان انا لوحدي. لو كنت هموت ما كنتش عايز اموت لوحدي. يمكن كان انانيه مني لان انا اكيد جبت لها هارت اتاك. لكن فعلا ما كنتش عايز اكون لوحدي تاني. دخلت الاوضه العنايه المركزه وطبعا نفس الروتين الغبي، وحبسوني وليه اصل انت معدي ومش معدي والكلام الفاضي ده، ودمي اتاخد مني وانا رحت في النوم ومش دريان بحاجه. يجوا يصحوني ياخدوا مني عين الدم ارجع انام تاني. صحيت تاني يوم على الساعه 12 حاسس ان احسن كتير. ويعدي اليوم وقالوا لي القلب بدا يهدى ورسم القلب بدا يهدى تاني. لقيت الممرضه بتفتح باب الاوضه وقالت لي خلاص اجراءات العزل انتهت. قلت لها ليه؟ قالت لي انت بقيتش معدي. قلت لها ليه؟ انت عرفتوا عندي ايه؟ قالت لي لا ما نعرفش بس في الدم بتاعك ظهر انت بقيتش معدي خلاص. قلت لها خير الحمد لله، على الاقل نعرف نخش الحمام مش لازم اعمله في الازازه. دكتور القلب جالي الجديد، دكتور قلب تاني غير دكتور قلب تالت غير اللي عمل العمليه. قال لي احنا كنا قلقانين ان رسم القلب وحش لكن طمنا ما عندكش حاجه مسدوده، انت كل عندك التهاب. هي حاله اسمها بيريكارديتس او هي اسمها كده، او التهاب التأمور. ده الغشاء اللي حوالين القلب، ده بيلتهب 80% بيلتهب في حالات العدوات الفيروسيه، ويمكن من 10 ل 20% الناس بتتولد بيه. طبعا بتولد بيه ما بيروحش، انما اللي بيجيله بسبب عدوى فيروسيه المفروض بيروح في خلال اسبوعين 3، ساعات بيطول 6 اسابيع. الدكتور جالي قال لي اللي عندك التهاب هديلك دواء وطبعا خد راحه وهكذا وهيروح لوحده، ممكن كمان يكتب لك على خروج. يا ترى انت عرفت بقى عندك ايه؟ قلت له انت بتسالني انا؟ مش عرفني عندي ايه. قال لي طيب اكيد دكتور فيروسات هتشوف ايه اللي عندك. لحد اليوم ده ما حدش يعرف عندي ايه. هم خدوا مني عينات كتير جدا، جميع انواع العينات. خدوا مني 4 مساحات كورونا كلهم طلعوا نيجاتيف، وخدوا مني مسحه حصبه، وخدوا مني عينات دم كتير جدا، عملوا تيست دم اجينس فيروسات كتير قوي اي حاجه تخيلها، HIV، سيفلس، هيباتيتس، فيروس سي، كبد، اي حاجه تخيلها. وما حدش كلمني لحد دلوقتي فما اعرفش اذا كانوا عرفوا ولا ما عرفوش، انا مش فارق معايا. روحت البيت والحمد لله احسن، يعني الطفح ووشي بدا يهدى شويه. وشي لسه بيوجعني، باكل بصعوبه بس بقت اهدى. لكن طبعا قلبي بيوجعني، ولما بعمل اي مجهود بيوجعني جدا. انا باخد الدواء وان شاء الله اكون احسن وهرجع طبيعي تاني. ادعوا لي.
أصاب الله قلبي حتى يطهر الله قلبي. فاللهم لك الحمد. اللهم ثبتني وهدي غيري من أراد التوبة وخوف منعه